لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. ونسيت ما قلت لكمش هاد لا كوموند دوزتها تقريبا ب1000 درهم، والشحن جاني بشي 37 درهم. خديته مع دي اش ال، ما بغيتش ناخذ مع اغامكس لانني سولت شي ناس خداو في اغامكس قالوا لك كوم كوا، قالوا لي بلوتو انا بان لا كوموند ديالهم كتوصل مكرفسه، سورتو الا خديتو دي تروك بحال هكايا بحال مثلا دي زويل ولا هذا كيوصلوا لكم مكرفسين وكيتكبوا. دونك انا فضلت نخلص عليهم على انهم يوصلوا لي مكرفسين، وصلتني هاد لا كوموند في 6 ايام. فوالا هاد القضيه نسيت نقولها لكم، وجيسبر بيان بانكم تشوفوا لا فيديو دو ا زد. كنظن بان هاد الجزء غنحطوه هو الاول في لا فيديو. دونك في امان الله وشكرا. السلام عليكم، جيسبر كو vous allez bien et que vous êtes en bonne santé. اليوم جيت ندير معكم انبوكسينغ ديال واحد لا كوموند درتها في لو سيت اي هيرب كيف ما العاده، واغلب المنتجات اللي خديت هما ديال البشره. على بركه الله، بسم الله. هذه واحد الكريطينه صغيره، اون بيتيت كوموند دوزتها. اوب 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 جو غالير كوم دابيتود. اوب فوالا، بسم الله. فوالا بسم الله. فوالا كاين هاد سان كريم ديال الشمس، ما عرفتش نبينو هكا، جو بونس كو هكا باش تشوفوها مزيان في الفيديو. هذا ديجا كنت خديت منه ولا اروع، زوين. ملي كديروا البشره ديالكم ما يعني كتبان لابو ديالكم كيف ما هي في لا كولور ديالها، يعني في اللون ديالها الاصلي، يعني ما كتبدلش لكم البشره ديالكم، وكيحمي من الشمس. الاس بي اف اللي فيه هو 50. حتى نهضر لكم على المنتجات اللي استخدمتهم وعجبوني. دونك هذا خديت منه جوج، هذا من الماركه ديال اليزافيكا. فوالا كاينين جوج. خديت هذا ديجا كنت واخداه، رائع، ديال لا مارك ميشا، هي ماركه كوريه. حتى هاد اليزافيكا حتى هي ماركه كوريه. هذا واعر واعر واعر. هاد لو ماسك هذا كديروه بالليل وكتفيقوا الصباح كتلقاو وجهكم مرطب بطريقه رائعه، كتلقاوه بيان يضغطي. يعني كتكونوا مثلا سهرتوا وجهكم رجع حالته حاله، كديروه كتباتوا به. هو كدهنوه بحال اون كريم، يعني الطريقه ديال الاستخدام ديالو بحال اون كريم، كدهنوه في وجهكم والغد ليه كتغسلوه وكديروا هذا ديال الواقي الشمسي. فوالا هذا سليبين ماسك كتنعسوا به. كاين عاود هذا، واو ما تخيلتوش كبير بحال هكا. هذا كيغسلوا به الوجه، يعني سي بور لا بو، بور لو فيزاج ديال الوجه. هذا قال لك فيه 24 كاره ديال الذهب، والله اعلم واش بصح ولا لا. انا غادي نجربه ونرد عليكم الخبر. بالنسبه للمنتجات الاولين اللي وريتكم، هادو ديجا استخدمتهم وعاودت خديت منهم لانهم زوينين. بون هذا حتى هو ديال اليزافيكا، 24 كاره، مصيب بهذاك اللعاب ديال الحلزون. فوالا كنتمنى يكون زوين. وخديت عاوتاني هذا حتى هو من اليزافيكا، هذا ديال لو كونتور دي زيو، يعني ديال المنطقه اللي حول العينين. فوالا كيجي على هذا الشكل هذا. صراحه بان ليا صغيور، واخا كتبين اصلا شحال فيه وهذا، مي سي با غاف. فوالا حتى هذا مصيب من العش ديال داك الفراخ اللي كنت هضرت لكم عليه في ديك لا فيديو ديال داك السيروم ديال اليزافيكا. هذاك الفراخ كيصايبوا العش ديالهم بالريق ديالهم، وقال لك بانه كونكوا فيه واحد المكونات اللي كيخليو البشره تبقى زوينه وتبقى شابه. وكاين هذا خديته حيت كيخفض الشحن. هذا فيه اللعاب ديال الحلزون وفيه شي حاجه ديال النحل، كيجي على هذا الشكل هذا. فوالا هذا كيهبط تيخفض الشحن. هذا فيه 35 مليلتر. صراحه عمرني جربته، ملي نجربو ان شاء الله راه غادي نهضر لكم عليه. كاينين منتجات اخرين ساليتهم بغيت نهضر لكم عليهم، بحال هذاك واقي الشمس وهاد سوبر اكوا. كاين
هذا كنت ديجا خديته، هذا خديته على وديت ريحته لان ريحته غزاله. انا كنديرو كماسك لشعري قبل ما هو نورمالمون كديروه لابو ديالكم البشره اولا كديروه لشعركم، ولكن انا كنديرو قبل ما نغسل شعري وكتبقى واحد الريحه واعره زوينه بزاف. وكاين هاد الويل اسونسيال ديال الفيتيفي، انا كتعجبني ريحه الفيتيفي. فوالا هي عضويه اورغانيك. المهم ملي غادي نجربها راه غنهضر لكم عليها حتى هي. كاين بزاف المنتجات ساليتهم وخاصني نهضر لكم عليهم ان شاء الله. هذا ديجا درت لكم فيديو خاص عليه، هذا ولا اروع ديما كناخذو. هذا زوين بالنياسيناميد ديال انستا ناتورال، رائع زوين بزاف. هذا كيجي على هذا الشكل هذا. وكاين هاد الزيت ديال كوكوا باتر، هذا بحال بالشوكولا. قريت عليه بان ريحته غزاله، بغيت شي حاجه تترطب هكا البشره وخديت هذا، وفيه 250 مليلتر. فوالا كيبان شويه كبيبر. وكاين هذا صراحه تخيلته غيكون كبير، مي صراحه جاني صغير ما كبيرش بزاف، واخا كتبين لنا هنايا شحال فيه 222 مليلتر ولكن جاني صغير. المهم قالك بانه هو هذا كيحيد دوك لي فريزوتي، دوك الشنتيفات اللي تيكونوا في الشعر، وشحال من حاجه مصايب بزيت الكوكو وبالبامبو وما فيش البارابين ايتترا. اوتو فوكس. فوالا هذا من لا مارك ديال ادفانسد كلينيكالز. غنجربو حتى هو وغنرد عليكم الخبار ان شاء الله باذن الله. فوالا كانوا هادو هما المنتجات اللي خديت، خفافين ظرافين. كنتمنى يكون كيعجبكم هاد النوع ديال الفيديوهات، وتخليو ليا في التعاليق ديالكم، في التعاليق قولوا لي شنو هما المنتجات اللي بغيتوني نهضر لكم عليهم. راه تبارك الله عندي بزاف ديال الفيديوهات ديال المنتجات اللي كناخذ من لو سيت ديال اي هيرب. الا بغيتو تاخذوا يعني شي منتج مثلا ما هضرتش عليه قبل ولا شي حاجه بغيتو تعرفوا عليه شي معلومات قولوا لي. هذا كيجي فحال هادوك طريفات ديال الذهب، سي تري جولي زويون. وهذا ديال اليزافيكا حتى هو غزال. هادو ديال اليزافيكا عندهم باكاجين زويون. كاين هادو تما هما كيديروا سورتو الحليليفات. فوالا. وكاين هذا حتى هو بالحلزون. كانوا هادو هما المنتجات، وان شاء الله باذن الله قريبا نهضر لكم على المنتجات اللي ساليت. كنتمنى تكونوا استفدتوا. غنخلي لكم كود الخصم الا بغيتوا تقداو من اي هيرب باش تنقص لكم على لا كوموند ديالكم باذن الله. وفي امان الله وشكرا.